يسأل هل في علاج للصالع الوراثي؟ آه بص يا منذر هي الفكرة كلها الصالع الوراثي ليه علاج انت عارف مشكلة الصالع الوراثي مشكلة كبيرة جدا انت ايه تحصل خلى شعرك يحصل له كده ان انت عندك مشكلة في جين معين الجين ده عمال يكسر في شعرايتك كل شوية يكسر في الشعراي هتعمل جلسات وهتوقف الشعراية هترجعتين الكسير هيحصل تاني فانت لازم تمشي تعمل جلسات على حسب الشعر لسه بصيلات ببتدي اشتغل بالجلسات عندي اشتغل بالميز والصديرة بمواد معينة تطلع الشعريه من الاولогодين بشتغل بالخلاية الجزائية انتطلع الشعريه من الاولودين بشتغل هذه الحالات العزيه بتعمليها ازاي بتحقينيها ولا بحقنها بحليها بالبلازما وبتدي حقنها تاني في الشعر فكرتها القليل جزائية فيها ميزة جميلة اوي من خلال شغلي لايهتها مع البشان بيجي يقول لي دكتور أنا المفروض بقول كورس الشعر من 3 إلى 6 جلساء 3 إلى 6 شهور لا ده بفور وأفتر ده بفور وأفتر بتهزاري ده حقيقي ده إزاي عمالتك بس بعد فترة هقولك إزاي عملت كده دورة الشعراية من 3 إلى 6 شهور هو قريضي عنده بصيلات في الشعر زي ما حضرك شايفة كده أنا حفزت البصيلات دي هو استمر على العلام في ناس مشكلة البيشنت أن هو بيوقف يعني إيه مجرد ما مشي شوية مجرد ما طلع شوية شعر مجرد ما هو وقف خلاص لأ إنت لو كملت هتشوف النسيجة اللي إنت شايفها دي برضو دي حالة صلع وراسي في السيدة ياه شوفي الفرق شوفي الخط كان واسع إزاي طب عايزة أسألك حاجة هل ده أنا شايفها هنا مش صغيرة في السن هل ده معناه إن حتى لو هي مش صغيرة في السن تقدر تجيلك وتعالج طبعا ويطلع الشعر ويطلع الشعر تاني بدي هنا بتزراعي البصيلة ولا بتعمل لا هنا جلسات أنا بس عايزة فهمكم نقطة نقطة إن البشنط ده زراعة شعر إحنا بص يشوفي حتى في الصورة التانية الأنتيرور هيرلاين أو خط الشعر ما زبوطه أيوة ما أقدرش أزبوطه أنا بالجلسات عشان خلاص ما فيه بفيه البصيلة آه فمهما نحطيت جلسات مش هتجيب نتيه هنا برضو برضو نفس القصة دي بالجلسات آه بس دي هنا ده خط واسع بس لكن ده مش صلع مش صلع لا مش صلع بس ما هي أنا لو ما بتاكلش كويس مالتي بيتامين دي فشنتي عندها أنا دلوقتي ما بقيتش أعالج أي مشاكل شعر غير لم أعمل فحوصاتي يا جماعة بليز ما نمشيش على عمانة مش هينفع نمشي على عمانة تاني لازم ده دلوقتي طريق نعور لازم نمشي فيه يعني أقدر أقول إن منزل سواء صغير أو كبير هو برضو المشكلة هيها حل ما فيش حاجة يعني ملهاش حل طبعا كده مراكز نبط جميلة ودكتورة هي بعادل جميلة